أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا يحجب قلوبهم عن فهمه والانتفاع به. قال قتادة: هو الأكنة، والمستور بمعنى الساتر، كقوله إنه كان وعده مأتيا. كقوله إنه كان وعده مأتيا، مفعول بمعنى الفاعل. وقيل مستور عن أعين الناس فلا يرونه، فسره بعضهم بالحجاب عن الأعين الظاهرة، كما روي عن سعيد بن جبير أنه لما نزلت تبت يدا أبي لهب جاءت امرأة أبي لهب ومعها حجر، والنبي صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر فلم تره، فقالت لأبي بكر: أين صاحبك؟ لقد بلغني أنه هجاني. فقال: والله ما ينطق بالشعر ولا يقوله. فرجعت وهي تقول: قد كنت جئت بهذا الحجر لأرضخ رأسه. قال أبو بكر: ما رأتك يا رسول الله؟ قال: لا، لم يزل ملك بيني وبينها يسترني. وجعلنا على قلوبهم أكنة أغطية أن يفقهوه، كراهية أن يفقهوه، وقيل لئلا يفقهوه. وفي آذانهم وقرا، ثقلا لئلا يسمعوه. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده، يعني إذا قلت لا إله إلا الله في القرآن وأنت تتلوه، ولوا على أدبارهم نفورا، جمع نافر، مثل قاعد وقعود وجالس وجلوس، أي نافرين. نحن أعلم بما يستمعون به، قيل به صلة أن يطلبون سماعه، إذ يستمعون إليك وأنت تقرأ القرآن، وإذ هم نجوى يتناجون في أمرك. وقيل ذو نجوى، فبعضهم يقول هذا مجنون، وبعضهم يقول كاهن، وبعضهم يقول ساحر، وبعضهم يقول شاعر. إذ يقول الظالمون، يعني الوليد بن المغيرة وأصحابه: إن تتبعون إلا رجلا مسحورا مطبوبا. وقال مجاهد: مخدوعا. وقيل مصروفا عن الحق، يقال: ما سحرك عن كذا، أي ما صرفك. وقال أبو عبيدة: أي رجلا له سحر، والسحر الرئة. سحر له سحر، مسكون الحاء، أي رجلا له سحر، والسحر الرئة. والسحر الرئة، أي إنه بشر مثلكم معلل بالطعام والشراب يأكل ويشرب. قال الشاعر: أرانا موضعين لحتم غيب ونسحر بالطعام وبالشراب، أي نغذى ونعلل. انظر يا محمد كيف ضربوا لك الأمثال الأشباه، قالوا شاعر وساحر وكاهن ومجنون، فضلوا فحاروا وحادوا،
فلا يستطيعون سبيلا أي وصولا إلى طريق الحق. وقالوا أئذا كنا عظاما بعد الموت ورفاتا، قال مجاهد ترابا، وقيل حطاما، والرفات كل ما تكسر وبلى من كل شيء كالفتات والحطام. أئنا لمبعوثون خلقا جديدا، قل لهم يا محمد كونوا حجارة أو حديدا في الشدة والقوة. وليس هذا بأمر إلزام بل هو أمر تعجيز، أي استشعروا في قلوبكم أنكم حجارة أو حديد في القوة، أو خلقا مما يكبر في صدوركم، قيل السماء والأرض والجبال. وقال مجاهد وعكرمة وأكثر المفسرين إنه الموت، فإنه ليس في نفس ابن آدم شيء أكبر من الموت، أي لو كنتم الموت بعينه لأميتنكم ولأبعثنكم، فسيقولون من يعيدنا من يبعثنا بعد الموت، قل الذي فطركم خلقكم أول مرة، ومن قدر على الإنشاء قدر على الإعادة، فسينغضون إليك رؤوسهم أي يحركونها إذا قلت لهم ذلك مستهزئين بها، ويقولون متاه أي البعث والقيامة. قل عسى أن يكون قريبا أي هو قريب، لأن عسى من الله واجب، نظيره قوله تعالى وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا، يوم يدعوكم من قبوركم إلى موقف القيامة فتستجيبون بحمده. قال ابن عباس بأمره، وقال قتادة بطاعته، وقيل مقرين بأنه خالقهم وباعثهم ويحمدونه حين لا ينفعهم الحمد، وقيل هذا خطاب مع المؤمنين فإنهم يبعثون حامدين. وتظنون إن لبثتم في الدنيا وفي القبور إلا قليلا، لأن الإنسان لو مكث ألوفا من السنين في الدنيا وفي القبر عد ذلك قليلا في مدة القيامة والخلود. قال قتادة يستحقرون مدة الدنيا في جلب القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك بالقرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. لما كان هذا القرآن الكريم عظيم النفع لمن تلقاه بالقبول والإذعان فانشرح صدره للحق والإيمان، ومن كان كذلك هداه الله بهذا القرآن للتي هي أقوم في حياته كلها، كما قال تعالى في أول هذه السورة الكريمة إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. فعاش عيشة هنيئة وسعيدة، وسعد هو وسعد به من يخالطه من أقرب الناس وأبعدهم، كما أرشدت إلى ذلك الوصايا العظيمة في الآيات السابقة، كما مر معنا من الآية 22 وحتى الآية 38 والتي وقفنا معها طويلا بحمد الله. لكن الله عز وجل عليم بالقلوب التي تصلح لتلقي هذا الهدى والانتفاع به من القلوب التي لا خير فيها، كما قال سبحانه ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. وكما قال جل وعلا إنما يستجيب الذين يسمعون، فاقتضت حكمة الحكيم سبحانه أنه مع عظيم تأثير هذا القرآن كما بين سبحانه أنه لو أنزل على الجبال الصم لتصدعت وخضعت وخشعت، كما قال تعالى لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وكما قال تعالى ولو أن قرآنا سيرت به الجبال
أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا، أي لو أن الله جعل لما ينزله من الكتب المقروءة هذه الخصائص من تسيير الجبال وتقطيع الأرض وإحياء الموتى، لكان هذا القرآن العظيم أولى وأحرى بذلك لعظمة تأثيره على النفوس. ومع عظيم هذا التأثير إلا أنه اقتضت حكمة الحكيم الخبير سبحانه أن يعرض أقوام عن هذا القرآن لفساد في قلوبهم، وقد جاءت آيات كثيرة في هذا المعنى كما في هاتين الآيتين اللتين نحن بصددهما، قوله تعالى: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا، وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. وكذلك قوله تعالى: وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. وقوله تعالى: ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. وقوله تعالى: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا. وقوله تعالى: ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وقوله تعالى: ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. وقال سبحانه في لقمان: وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. فيا لله ما أعظم هذه الآيات والحقائق البينات التي جلاها الله سبحانه وتعالى كثيرا في كتابه وبينها أعظم بيان من أنه سبحانه عليم بمن يستحق الهداية فيمنحه إياها بفضله وبمن لا يستحقها فيمنعه إياها بعدله وما ربك بظلام للعبيد، كما قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. وقال تعالى: والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. وقال تعالى: ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وقال تعالى: فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. وقال تعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وذكر المفسرون في هذه الآية وجها آخر، وهو أن المراد بالحجاب المستور أن الله يستر نبيه صلى الله عليه وسلم عن أعين الكفار عند قراءة القرآن فلا يرونه. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله:
عند تفسير هذه الآية. وقال الحافظ أبو يعلى الموصلي حدثنا أبو موسى الهروي إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا سفيان عن الوليد بن كثير عن يزيد بن تدرس عن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما قالت لما نزلت تبت يدا أبي لهب وتب جاءت العوراء أم جميل ولها ولولة وفي يدها فهر يعني حجر كبير وهي تقول مذمما أتينا أو أبينا ودينه قلينا. قال أبو موسى الشك مني ودينه قلينا وأمره عصينا. ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس وأبو بكر إلى جنبه أو قال معه. قال فقال أبو بكر لقد أقبلت هذه وإني أخاف أن تراك. فقال إنها لن تراني. وقرأ قرآنا اعتصم به منها وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. قال فجاءت حتى قامت على أبي بكر فلم ترى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا أبا بكر بلغني أن صاحبك هجاني. فقال أبو بكر لا ورب هذا البيت ما هجاك وما يعرف الشعر. قال فانصرفت وهي تقول لقد علمت قريش أني بنت سيدها. ومن لطيف ما ذكره القرطبي رحمه الله تعالى في تفسيره عن نفسه رحمه الله أنه ذكر قصة أم جميل ثم قال بعدها ما ذكره عن نفسه رحمه الله بعد أن ذكر قصة أم جميل في تفسيره امرأة أبي لهب. ثم قال قلت وقد اتفق لي ببلادنا الأندلس القرطبي من قرطبة من الأندلس بحصن منثور من أعمال قرطبة أني هربت أمام العدو وانحزت إلى ناحية عنه فلم ألبث أن خرج في طلبي فارسان وأنا في فضاء من الأرض قاعد ليس يسترني عنهما شيء وأنا أقرأ أول سورة ياسين وغير ذلك من القرآن. فعبر علي ثم رجع من حيث جاء وأحدهما يقول للآخر هذا دبيلة يعنون شيطانا يعني بلغته. وأعمى الله عز وجل أبصارهم فلم يروني والحمد لله حمدا كثيرا على ذلك. والراجح من القولين ما هما القولان؟ القول من الحجاب مستور ستر الله لنبيه أي نعم أن يراه المشركون وهو يقرأ القرآن. نعم. الثاني لازم تنتبهون ما تنامون أنه لا يفقهونه ويكون في قلوبهم أكنة وأغطية عنه وفي آذانهم وقرع. هذا هو القول الثاني. فالراجح هو القول هذا هو القول الأول. فالراجح هو القول الأول وهو كما قال قتادة رحمه الله الحجاب المستور أكنة على قلوبهم أن يفقهوه وأن ينتفعوا به أطاعوا الشيطان فاستحوذ عليهم. وترجيح هذا القول على القول أنه الساتر لا يراه المشركون لا يرى كما وقع في قصة أم جميل العوراء امرأة أبي لهب. ترجيحه من عدة وجوه. الأول أن من أعظم ما أمر الله عز وجل به الرسول صلى الله عليه وسلم من البلاغ والإنذار هو الإنذار بهذا القرآن كما قال تعالى قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. وقال تعالى وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقال تعالى نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال جل وعلا آمرا نبيه ورتل القرآن ترتيلا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم
يواجه المشركين به ويتلوه عليهم كما أمره ربه سبحانه. لكن من لم يكن أهلا للهداية بهذا القرآن يجعل الله عز وجل بينه وبين هذا القرآن حجابا مستورا، والحجاب المستور هو الأكنة، كما قال قتادة رحمه الله فيما سبق: أكنة على قلوبهم أن يفقهوا أو ينتفعوا به. ويشهد لهذا ما ذكره الله سبحانه على لسان المشركين، كما في حميم فصلت قوله تعالى على لسان المشركين: وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. ومن الملاحظ توافق اللفظتين: الحجاب في قوله حجابا مستورا، وفي قول المشركين عن أنفسهم ومن بيننا وبينك حجاب. وكذلك الوقر، قالوا وفي آذاننا وقر، فهذا كله يدل على أن الحجاب هو الأكنة التي جعلها الله عز وجل على قلوب الكافرين. وكذلك مما يرجح هذا القول كما سبق معنا تقريره في هذا الدرس دلالة السياق، فإن دلالة السياق ترجح بعض الأقوال على بعض. فدلالة السياق اللاحق، الآية اللاحقة التي بعد هذه الآية، ترجح القول الأول، وهي قول الله عز وجل: وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. الثالث من وجوه ترجيح هذا القول أن الله يحفظ نبيه صلى الله عليه وسلم من كل من أراده بسوء بأنواع من الحفظ، فلا يستطيعون أن ينالوه بشيء وهم يرونه بأعينهم، ولا يحتاج أن يحجب عنهم، كما جاء في صحيح مسلم عن أبي هريرة أن أبا جهل قال: هل يعفر محمد وجهه بين أظهركم؟ قالوا نعم. قال: واللات والعزى لئن رأيته يفعل ذلك لأطعن على رقبته أو لا أعفرن وجهه في التراب. قال: فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي زاعما أن يطأ رقبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فما فاجأهم منه إلا وهو ينكص على عقبيه ويتقي بيديه. قال: فقيل له: ما لك؟ فقال: إن بيني وبينه لخندقا من نار وأهوالا وأجنحة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو دنا مني لاختطفته الملائكة عضوا عضوا. قال: فأنزل الله عز وجل قوله تعالى: كلا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى، يعني أبا جهل. ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. في آيات تهديد شديد على هذا الطاغية اللعين فرعون هذه الأمة أبو جهل. وقوله جل وعلا حجابا مستورا هو من إطلاق اسم المفعول وإرادة اسم الفاعل، وهو أسلوب من أساليب العرب، من أساليب العربية، أي حجابا ساترا. وعكسه أن يأتي اسم الفاعل ويدل على المفعول، كقوله عز وجل: من ماء دافق، يعني مدفوق. وقوله جل وعلا: عيشة راضية، أي مرضية. وكذلك من أمثلة إطلاق المفعول وإرادة الفاعل قولهم ميمون، هذا رجل ميمون أو مشؤوم، يعني يام وشائم. وقال بعضهم قوله تعالى مستورا أي على معناه الظاهر من كونه اسم مفعول، لأن ذلك الحجاب مستور عن أعين الناس فلا يرونه، أو مستورا به القارئ فلا يراه غيره.
وقوله وجعلنا على قلوبهم أكنة، أكنة جمع كنان، وهو الذي يغشى القلب ويكنه ويغطيه، ومنه كنانة النبل التي تغطي النبل، أي يفقهوه أي لئلا يفهموا القرآن. وفي آذانهم وقرا، الوقر الثقل في الأذن المانع من السمع، فتثقل أسماعهم عن سماع القرآن سماع قبول وإذعان، والتقدير أن يسمعوه. وكما سبق أن هذا الحجاب الذي جعله الله بينهم وبين هدى القرآن والأكنة التي على قلوبهم والصمم الذي في أسماعهم سببه هو كفرهم وإعراضهم وتكبرهم، فجازاهم الله على ذلك بطمس بصائرهم والطبع والختم والأكنة على التي منعت وصول الهدى إليها، نسأل الله العافية والسلامة. كقوله تعالى فيهم وأمثالهم فلما أزاغوا أزاغ الله قلوبهم، وقال جل وعلا بل طبع الله عليها بكفرهم في شأن اليهود. وقوله ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، كما في المنافقين ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. وقوله في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. وقوله وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون، نسأل الله العافية. شوف كيف آيات تتلى وسور تنزل فتزيدهم رجسا إلى رجسهم. هذول من؟ منافقون، لأن هذه في آخر سورة توبة. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون، نسأل الله العافية. نسأل الله يطهر قلوبنا من النفاق. وقوله تعالى وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا، يبين جل وعلا في هذه الآية الكريمة كراهة المشركين لكلمة الحق لا إله إلا الله، فكلما قرأ نبيه صلى الله عليه وسلم الآيات التي فيها توحيده سبحانه أعرضوا وهربوا ونفروا، كما جاء وصف حالهم تلك في آيات أخر، كما في قوله تعالى وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. وقوله إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. وقوله إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركوا آلهتنا لشاعر مجنون. ولما قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم قولوا لا إله إلا الله نفروا وأعرضوا، وقال أبو لهب تبا لك لهذا جمعتنا، فأنزل الله عز وجل في هذا أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. فهم ينفرون من كلمة التوحيد لا إله إلا الله التي جاءت بها الرسل جميعا، وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقوله نفورا، النفور على وزن فعول كسجود وشهود، معناه الهروب الجامح، ونصب على الحال، وفي إعرابه وجه آخر بأن يكون مصدرا منصوبا ويكون مفعولا لأجله، أي ولوا بسبب نفورهم من القرآن. فإذا قرئ القرآن ولوا إما نافرين وإما ولوا نفورا، أي لأجل أن لا يسمعوا القرآن. ثم قال جل وعلا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. لما كانت قريش لها في الفصاحة الشأو العظيم، فهم أفصح العرب، والعرب تحتكم إليهم
في الفصاحة والبيان، حتى إنهم يختارون من قصائد العرب ما يرضونه فيعلقونه في الكعبة تمجيدا لهذه وتخليدا لهذه الأشعار وهذه القصائد التي ارتضتها قريش وتسمى المعلقات، وهي قليلة معدودة على أصابع اليد الواحدة، مع كثرة ما يقوله العرب من الشعر، لكنهم لفصاحتهم لم يختاروا إلا قليلا منها، فهذا يدل على معرفتهم ونقدهم للشعر ولبلاغتهم وفصاحتهم. فهؤلاء الفصحاء البلغاء قد بوهروا بفصاحة القرآن وبلاغته وإعجازه، فكان سادتهم وكبراؤهم يتسللون لواذا ليسمعوا هذا القرآن من الرسول صلى الله عليه وسلم، يذهبون ولا أحد يراهم ليسمعوا هذا القرآن، ويتناجون فيما بينهم، ويحذر بعضهم بعضا أن يراهم غيرهم من الأصاغر من الضعفاء فيفتنوا بهذا القرآن المعجب. ولما أعياهم الحكم على الرسول صلى الله عليه وسلم واضطربت أقوالهم فيه، فمنهم من قال شاعر، ومنهم من قال كاهن، ومنهم من قال مجنون، ومنهم من قال ساحر، أرادوا أن يوحدوا القول فيه حتى لا ينسبوا إلى التناقض، فاتفقوا نجيا فيما بينهم على قول واحد يظهرون به أمام الناس في الحكم على هذا الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم الذي يعرفونه ويعرفون نسبه وهو منهم، لكن أنكروا هذا الحق واستكبروا عنه ولزموا ما كانت عليه آباؤهم وأجدادهم. ومنهم من تعصب أيضا لقبيلته ولفخذه كما سيأتي. فقالوا عن الرسول صلى الله عليه وسلم، أجمعوا على القول على الرسول صلى الله عليه وسلم إفكا وبهتانا إنه مسحور، كما قال الله عز وجل في هذه الآية: نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. يعني اتفقوا على القول، هذا القول أنه مسحور، فلا يقولون غيره. ثم بعد ذلك راجعوا أنفسهم وتواصوا فيما بينهم على عدم سماع القرآن وأن يلغوا فيه، كما قال تعالى: وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. علموا أن هذا القرآن له أثر عظيم على الناس، فتواصوا على عدم سماعه حتى لا يفتن الناس به، وأن أيضا يلغوا فيه فينسبونه إلى أساطير الأولين ويذكرون فيه أقوالا كثيرة. قال الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى في تفسير هذه الآية، قال محمد بن إسحاق في السيرة: حدثني محمد بن مسلم بن شهاب الزهري أنه حدث أن أبا سفيان بن حرب وأبا جهل بن هشام والأخنس بن شريق ابن عمرو بن وهب الثقفي حليف بني زهرة خرجوا ليلة ليستمعوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي بالليل في بيته، فأخذ كل واحد منهم مجلسا يستمع فيه، وكل لا يعلم بمكان صاحبه، فباتوا يستمعون له حتى إذا طلع الفجر تفرقوا، حتى إذا جمعتهم الطريق تلاوموا، وقال بعضهم لبعض: لا تعودوا، فلو رآكم بعض سفهائكم لأوقعتم في نفسه شيئا. ثم انصرفوا حتى إذا كانت الليلة الثانية عاد كل واحد منهم إلى مجلسه، فباتوا يستمعون له حتى إذا طلع الفجر تفرقوا، حتى إذا جمعتهم الطريق قال بعضهم لبعض مثل ما قال أول مرة، ثم انصرفوا حتى إذا كانت الليلة الثالثة أخذ كل رجل منهم مجلسه، فباتوا يستمعون له حتى إذا طلع الفجر تفرقوا، فجمعهم الطريق، فقال بعضهم لبعض: لا نبرح حتى نتعاهد لا نعود، فتعاهدوا على ذلك ثم تفرقوا. فلما أصبح الأخنس بن شريق أخذ
عصاه ثم خرج حتى أتى أبا سفيان بن حرب في بيته فقال: أخبرني يا أبا حنظلة عن رأيك فيما سمعت من محمد. قال: يا أبا ثعلبة، والله لقد سمعت أشياء أعرفها وأعرف ما يراد بها، وسمعت أشياء ما عرفت معناها ولا ما يراد بها. قال الأخنس: وأنا والذي حلفت به. قال: ثم خرج من عندي حتى أتى أبا جهل فدخل عليه بيته فقال: يا أبا الحكم، ما رأيك فيما سمعت من محمد؟ قال: ماذا سمعت؟ تنازعنا نحن وبنو عبد مناف الشرف، أطعموا فأطعمنا، وحملوا فحملنا، وأعطوا فأعطينا، حتى إذا تجاثينا على الركب وكنا كفرسي رهان قالوا: منا نبي يأتيه الوحي من السماء، فمتى ندرك هذه؟ والله لا نؤمن به أبدا ولا نصدقه. قال: فقام عنه الأخنس وتركه. يعني الذي دفعه إلى الإنكار وعدم قبول هذا الحق هو الحسد، أن يكون في بني عبد مناف نبي من عند الله عز وجل. وقوله عز وجل: وإذ هم نجوى، النجوى اسم مصدر من المناجاة وهي المحادثة سرا. وقوله: إن تتبعون إلا رجلا مسحورا، المسحور الذي سحر فذهب عقله أو فذهب بعقله، قاله أبو صالح عن ابن عباس. وقيل المسحور المخدوع، لأن السحر حيلة وخديعة، وذلك لأنهم زعموا أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يتعلم من بعض الناس وكانوا يخدعونه بذلك التعليم. وأغرب بعض أهل اللغة فقال أبو عبيدة: معنى مسحورا أن له سحرا، أي رئة، كما مر معنا عند البغوي رحمه الله. فهو لا يستغني عن الطعام والشراب، فهو مثلكم. وتقول العرب للجبان: قد انتفخ سحره، يعني رئته. وكل من كان يأكل من آدمي أو غيره مسحور. قال ابن قتيبة وأحسن في قوله، يعني ردا على هذا القول: لا أدري ما حمله على هذا التفسير المستكره، مع أن السلف فسروه بالوجوه الواضحة. الواضح المسحور بالسحر، وليس السحر بمعنى الرئة، فالسحر هو المتبادل للذهن وهو الراجح، فهذا القول فيه غرابة. وقوله: انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا، أي قالوا تارة كاهن، وتارة ساحر، وتارة شاعر، وتارة مجنون، فضلوا عن طريق الصواب في جميع ذلك. وقوله فلا يستطيعون سبيلا، أي إما لا يستطيعون سبيلا إلى الهدى أو إلى الطعن الذي تقبله العقول، يعني الطعن في الرسول صلى الله عليه وسلم الذي تقبله العقول وتصدقه، أو أنهم لا يستطيعون مخرجا من تناقضهم وتناقض كلامهم في رسول الله صلى الله عليه وسلم، فمرة ساحر، مرة مجنون، ومرة كاهن، يعني لا بد أن يقولوا قولا واحدا وإلا صاروا متناقضين. قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: مثلوك بالشاعر مرة، والساحر أخرى، والمجنون مرة، والمسحور أخرى، فضلوا في جميع ذلك ضلال من يطلب في تيهه وتحيره طريقا يسلكه فلا يقدر عليه، فإن أي طريق أخذها فهي طريق ضلال وحيرة، فهو متحير في أمره لا يهتدي سبيلا ولا يقدر على سلوكها. فهكذا حال أعداء رسول الله صلى الله عليه وسلم معه، حتى ضربوا له أمثالا برأه الله منها، وهو أبعد خلق الله منها، وقد علم كل عاقل منصف أنها كذب وافتراء وبهتان. ونقف على قول الله عز وجل: وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.